4 ياك خصنا لجمعنا داك لي فيكتور اللي كيكونوا هاد F1 F2 F لجمعناهم كاع يعني كل واحد خدينا من عنده واحد خصو يعطينا هادي هادو كنقولوا لي زيسباس فيكتوريال سون اونسوم ديريكت واخا وقتاش كنقول دابا هادي لي زيسباس سون اونسوم ديريكت ومني كتكون داك كتساوي 0 كنقولوا هاد لا سوم اي ديريكت ماشي لي زيسباس كي سون اونسوم ديريكت ولكن هاد لا سوم اي ديريكت لا كان هنا عطينا واحد سبيسيفيك هذا عطينا 0 ولكن هنا لا هنا قلنا كيل كو سوا il existe ضروري خصنا نلقاو الكتابه زعما بزاف ديال لي فيكتور كيتكتبوا على شكلها فهمتي ماشي بالضروري تكون u1 égale u2 égale u1 وقتاش خصهم يكونوا كيتساووا هادو ملي كتكون هاد u عاطينها لينا هي 0 démonstration on suppose que la somme est directe la somme est directe donc داك اللي جمعنا يعني سيغما ديال اف اي يعني الا كانت u1 plus u3 وهي ايكال u1 خصها تكون ايكال u2 ايكال u3 وهي غادا ايكال 0 واخا on suppose que la somme est directe soit u1 u2 jusqu'à u1 v1 v2 jusqu'à vn appartenant à f1 f2 fn tel que sigma de ui égale à sigma de vi لا رديتي هاد السيغما لهنا غتولي سيغما ديال اي اي موان سيغما ديال في اي هنا علاش باينه علاش دخلنا سيغما ولا لا مثلا تخيل كون كانت عندنا او 1 زائد او 2 زائد او 3 ناقص سيغما ديال في اي مثلا عندنا في 1 في 2 في 3 الا درتي الاقواس غتعطيك في 1 في 2 في 3 يعني سيغما ديال قلنا u1 u2 u3 ناقص v1 v2 v3 راه هي داك الناقص الخاص هذاك القوس كتقلب كلشي يعني شنو غادي غتولي u1 ناقص u1 plus u2 plus u3 ناقص v1 ناقص v2 ناقص v3 دونك هي سيغما ديال ui moins vi هادشي اللي قصدنا يعني لا عوضنا هنا u1 غتكون u1 ناقص v1 u2 ناقص v2 u3 ناقص v3 هي داك لا سوم اللي عطيتكم اكزومبل ديالها égale à 0 واخا لا كانت on suppose que la somme est directe ياك supposena أن la somme est directe وصلنا لهنا et comme ui moins vi appartenant à fi علاش حقاش هادو u1 u2 حتى u1 v1 v2 حتى راه كلهم appartenant à f1 كلهم appartenant à f1 f2 fn هي غادا donc ui moins vi حتى هي تكون appartenant à fi pour tout i alors ui moins vi égale à 0 علاش دابا سيغما حنا قلنا c'est une somme directe ها هي سيغما ديال هادي égale à 0 بحال خديتي هاد ui moins vi سميها نسموها مثلا دبل في مثلا شنو تعطينا سيغما ديال دبل في égale à 0 وهي somme directe يعني دبل في 1 égale à دبل في 2 égale à دبل في 1 jusqu'à n égale à 0 هي هادشي دبل في عوضه بقيمتها هي ui moins vi يعني ui moins vi égale à 0 يعني u1 moins v1 égale à u2 moins v2 égale à u3 moins v1 moins وهي غادا égale à 0 donc ui égale à vi la réciproque est évidente ça fait مفهومه هاد لا ديمونستراسيون ديمونطرينا غير هادي انهم راه هاد اللعيبات هادو راه ils sont uniques حنا سوبوزينا ان كاينه u1 u2 u1 وكاينه v1 v2 v1 راه هما ils sont uniques هادشي اللي بغيت نوصلو on peut remarquer par l'exemple 7 que la somme f plus g est directe en effet soit x00 appartenant à f هذاك l'exemple اللي كنا تريتيناه قبل كنا تريتينا l'exemple الثاني اللي رجعنا ليه من بعد هو بلاتي هذا هذا exemple هذا exemple 7 هذا لي زيلمون ديال اف كيتكتبوا على شكل x00 لي زيلمون ديال جي كيتكتبوا على شكل 0 y 0 وهادشي اللي عندنا هنا
soit U x0 0 appartenant à F ou V 0 y0 appartenant à G, tel que U plus V égale à 0R. 0R أس 3 هي 0 0 0 واخا. إذا شنو هي هاد الإمكانية باش أننا نجمعوا هاد U وهاد V وغيعطيونا 0 0 0. كاينة إمكانية وحدة إلا كانت هادي 0 0 0 وهادي 0 حقاش علاش ملي غنجمعوا U في X Y 0 وباش يكونوا كيساويو 0 0 0 إذا خص X تكون كتساوي 0 Y كتكون كتساوي 0 هي هادي. دونك استنتجنا أن هادي سي ديريكت. جمعنا لي داك لي فيكتور اللي كيكونوها كيساويو 0 يعني ضروري دوك لي فيكتور كاملين يكونوا كيساوي 0. هادشي اللي عطاونا هنا. Alors x, y, 0 égale à 0, 0, 0, ce qui donne x égale y égale à 0. Donc u égale à v égale à 0. C'est une somme directe. كم كلية غادي يحضر ما كملش معنا. وي تيبان مفهوم. داكوغ. exercice باش نشوفو ساش كيقول. صافي ودي ماشي مشكل بصحة والراحة منين أنا. صافي ودي عرفت